مرحبا بكم في أكبر معضلة يعيشها العالم السنوات هذه. كانت فرجت في فيلم ذا سوشيال دايليما، راك فاهم بالضبط فاش باش نحكي توا، وبالمناسبة ننصحك على الآخر تمشي تتفرج فيه. What I want people to know is that everything they're doing online is being watched, is being tracked. Every single action you take is carefully monitored and recorded. المهم، حسب أغلب تشخيصات مراكز الصحة العقلية الاجتماعية كانوا القلق anxiety، التوتر ستريس، والاكتئاب depression. وبرشا دراسات في أمريكا وأوروبا وغيرها الاستخدام العالي للسوشيال ميديا بارتفاع مستويات القلق والاكتئاب. 90% من الشباب بين 18 و 30 موجودين على مواقع التواصل الاجتماعي، متوسط تواصلنا فيهم ساعتين. احنا الماكلة ما نقعدوش فيها ساعتين كامل. 66% من الشعب التونسي على مواقع التواصل الاجتماعي. شفتوا كان النسبة هذه مشات تصوت في الانتخابات، رأيت تونس كيما دبي كيما قالت المرأة هذه. يعني أنا راح أشبه لك إياه من الآخر، تونس حتصير زي دبي. أي حاجة نعملوا ونعدوا فيها وقت عندها آثار علينا. نقدم لكم أكثر 4 مسببات ضغط العصب على السوشيال ميديا. أول حاجة مشاركة أنشطتنا ومغامراتنا. الفيسبوك والإنستغرام وغيرها هي البلاصة اللي نبرتاجوا فيها أحسن الأهداف اللي نعيشوها. هي وين نديروا أهم إنجازاتنا، نوروا روحنا بأحسن طريقة، أما بسببها نصارعوا مع انعدام الأمن، خاطرنا نقارنوا في حياتنا العادية البسيطة. شنو يبرتاجوا الناس الثانية؟ الحكاية اللي كانت موجودة زاد حتى قبل الإنترنت في التلفزة، وين نشوفوا الطرف اللي يعيشوا فيه المشاهير والإنفلونسرز. ناخذ المثال هذا، تبدا تدور في الانستغرام وتشوف صاحبك يحوس في مالديف ولا أوروبا، وتقول علاش مش أنا في بلاصتي؟ يعني كامل فيسبوك نتفليكس نو، كيفاش هو مشى الغادي متعود به في الدار الحومة القهوة حتى غادي. علاش يبرتاج معنا هذا؟ شنو هو اللي حابنا نعرف؟ الهايلايتس نتاع حياتك، هما الناس شنو يحبوا يشوفوا، وكيبدوا البوستات نتاعك ماشيين على قاعدة فإنك هزمت المسبب الثاني واللي هو العملة الاجتماعية. كيف الفلوس والدينار هي عملة نقيم بها قيمة حاجة. في السوشيال ميديا اللايكات والكومنتات والبارتاج ولد كيف العملة الاجتماعية، وعلى أساسها قيموا كل شيء. في الماركتينج يتسمى اقتصاد الاهتمام، كل شيء يتنافس على خاطر اهتمامك. تعمل لايك لحاجة لو عندها قيمة، وهي حاجة باهية كانك تبيع في سلعة كيما الحوايج اكسسوارات. أما المشكلة هنا احنا هم المنتج، نخليو غيرنا يقيمونا، نربطوا قيمة أنفسنا شنو يعطوها علينا، ونولوا مهووسين باش ننشروا للعالم شنو نعملوا شكون احنا. يولي بيزار كي نعملوا حاجة وما نبرتاجوهاش للعالم. اللي يهزني المسبب الثالث وهو فومو أو الخوف من فقدان مكانك. هو رهاب اجتماعي حقيقي، وقت تخاف من تكون تخسر تواصل ولا مناسبة أو فرصة. حسب دراسة 7 من كل 10 طلاب في كندا خمموا ينفصلوا الكونتوات بتاعهم، إلا أنه خوفهم يتخلفوا خارج المجموعة نحو. كان هذا هو نتيجة تجربة شخص عادي للسوشيال ميديا. خلي عادي كان مشانك التجربة هذه تخوف، وين مش تطلب كاش إحساسك بذاتك، إلا أيضا سلامتك. وين نتعدوا للمسبب الرابع اللي هو التنمر الإلكتروني. 40% من البالغين على الإنترنت تعرضوا للمشكلة، 73% منهم شهدوا عليه. والحقيقة المؤسفة أنها أسوأ بالنسبة لي إذا كنت امرأة لونك مختلف ولا على خاطر دينك ولا توجهاتك ولا آرائك. مئات يتعرضوا للتهديدات وينتحروا بسبب التنمر. ناخذ إكزامبل أنيتا ساكس في 2018 وين تعرضت آلاف التهديدات بخاطر الاغتصاب وخاطر حكيت على مبادئ النسوية. والطفلة روزال في آفيلا في 2019 اللي انتحرت خاطر السب والشتم اللي جاوها في كومنتات تصويرها ومسخرة على شكل فمها ولونها، واللي خلاها تنهي حياتها بطريقة نسوية. قاعدين نشوفوا في أخبار كيف هكا، ومن بعد ما يفوت تخلي عاد التنمر الإلكتروني بتاع كل يوم. نجم من نهار تقول خليني نبعث تصويرة في بوزيسيون زهرة صاحبي، بالك اللي هي سرت بيني وبين، أما يبعثها للناس الأخرى. نقول لك وين المشكلة؟ تعرض تصويرة واحدة تكون متغردة تيجي كومنتير مؤذي واحدة، لكن وقت التعاود الأحداث الصغيرة هذه برشا مرات مشكلة كبيرة. We get rewarded by hearts, likes, thumbs up, and we conflate that with value and we conflate it with truth. A whole generation is more anxious, more depressed. I always felt like fundamentally it was a force for good. I don't know if I feel that way anymore. لحظة نقول لك حاجة، أنا نحب السوشيال ميديا. ممكن تتخيل لي أنا بالفيديو هذا ننصح فيك باش تبطل تستعملهم؟ لا نعرف اللي مستحيل تعملها، ومانيش جاي نضيع وقتي باش نقول لكم سيبوها. بصراحة نعتقد اللي من المستحيل يكون هذا خيار مطلوب، لكن هذا ما يمنعش اللي ما تقدرش تستعملها بأمان. شفت اللي كنت نحكي فيه من بكري عنده حتى علاقة بالسوشيال ميديا، على خاطرها لا هي باهية ولا هي خايبة. كيف السكينة هذه
نجم تستعملها وتقضي على روحك، نجم تقص بيها الخضراء. ما تقدرش تلوم تلفزة سامسونج على خاطرها تعطيك برنامج من الاعلام العربي. الفيسبوك ما يخليكش تبرطاج الكراهيه. وقت اللي نحكوا على الجانب المظلم من مواقع التواصل الاجتماعي، رانا نحكوا على الجانب المظلم من البشر، الوجه المظلم اللي يخلي المتنمر والمتحرش يعمل عملته، انعدام الاحساس بالامان اللي يخليك ما تنشرش حكايه عجبتك، اللي وقت تشوف الناس تحوس وفرحانه تقول علاش حياتي مش كيفهم. نحتاج استراتيجيات للوقايه، استراتيجيات للمواجهه والتاقلم. توا شنو مدى صحه التواصل الاجتماعي؟ هياه الاخبار الباهيه. ادراك المشكل هي اول خطوه باش نحلوها. علاش نشر فيديو هذا للعالم هو اول خطوه باش توعي الناس بالخطوره، على خاطر كي نولوا نسمع الكلام برشا مرات يولي مخنا وحده يخمم ويشوف المشكل. علاش التوعيه مهمه؟ على خاطر باش تولي تفهم التاثيرات اللي تجيك. ثاني خطوه انك ترجع الرجيم تاع استهلاكك للسوشيال ميديا، كيف انك تتحكم في شنو يدخل لفمك. اسال روحك ان الفيسبوك يرجعني خير ولا الاسوء؟ قداش من مره تعمل طل لايكات وكومنتات وبعتلي شوف روحك فرحان بالنتيجه ولا نجم تكون، وهذه حاجه باهيه. واذا لا تعدل الخطوه الثالثه واخلق تجربه افضل مع الانترنت. فما شكون جرب عمليه انفولو بلوك. في حاجه اسمها بلوك، عارفاها؟ بلوك على الفيسبوك، بلوك على الواتساب، بلوك تليفونات، بلوك انستجرام، بلوك عارفه بلوك للمشاهير ونجح. فما شكون نحى اصحابه اللي عايش معهم، مش بالضروره تتابعهم، ساعات تلقى روحك وسط حرب من السلبيات والمحتوى المبتذل. اخر خطوه نجم تعملها انك تعمل سلوك بيت. في الشارع تعلمنا اللي ما يلزمناش نمروا على الناس الاخرى، تعلمنا اللي لازم نحترموا غيرنا، نقبلوا المختلف، تعلمنا اللي لازم ما نتشمتوش وما يلزمناش نتلاذوا بمصائب الاخرين. اني حالة معاك مالا كونيكسيون في بركي. دونك حتى اونلاين لازمنا نتخلقوا بطريقه صحيحه. السوشيال ميديا اداه نجموا نستعملوها بايجابيه. في النهايه عندها هي تؤذي صحتنا؟ الجواب مش بالضروره. نجم تقضي عليك، تخليك منهار، وتنجم ترفعك وتخليك من الناجحين كيف برشا مشاهير الانترنت. لذا تقريبا انا عندي ساعتين من مواقع التواصل الاجتماعي نحبها تكون موتيفيتنج، ملهمه وشويه ضحك. كان عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، وكان عندك مزيد اكتب لنا رايك في الكومنتات خاطر يهمنا. سلام.